بنات، انا اختي الله فقت، يلاه درت الفياقي باش عرفت. المهم عندي الذنب يا حياة، ما عنديش مستقبل، ولكن ماشي مشكل parce que حيت اصلا اليوم غير السبت وغدا غير حد كان يدار. انا دابا فقت وما عرفتش شنو خاصني ندير. باقي يلاه فقت، يلاه فقت، تا وجهي باقي ما غسلتوش، ولكن اختي عادي. فقت باش نطلب على الاعتذار parce que حيت البارح كنت سكران القلاوي. كرهت هاد العيشة هادي وحق الله، مليت مليت اختي من هاد الشرابات وهاد العيشة هادي وحق الله. اجي نشوف شكون باغي يطلع معانا. هادي غتخسر ليا اخويا بالسبان وماشي مشكل. انا اصلا الشهية ديالي اختي ما عندكش connexion، ما عندكش connexion. دابا غتصوني لديك القوة اللي مصاحبه معاه اللي كيقايل كيفاش هذيك العام كامل داير لك ميدري ديال ال connexion، وغتقول له يدفع ال connexion دير لك 20 درهم ولا دير لك 50 درهم ولا دير لك 100 درهم شهر، ولا يلصق لك اختي الويفي في الدار، ولا يلصق لك اختي الويفي في الدار. تشري ما لصقلكش الويفي شحال دير بزاف هذا المركبي هذا. لصق لك الويفي، قولي له الويفي يكون في الدار اختي. ويلي على الضحك، ويعبق لك connexion ويعبق لك ال solde باش تصاني، بغيتي تصاني كلشي يديروا لك اختي. نتوما كتعبقوا 100 درهم كتجيو يا اختي تماطعوا في اللايفات. ماشي عليكم كاملين البنات، على شي وحدات. لا اختي انا بغيت نطلع معايا الرجال، بغيت نطلع معايا البنات اختي. انا ولات عندي عقده من البنات، انا وليت كنكرهكم البنات اختي. شنو نستافد منكم؟ انا طلعت معايا البنات اختي كتقيلوا تبوسوا فيا اختي. انا بغيت شي واحد يعايرني يكرفصني يقول لي شي كلام يجرحني تجرح اختي. دي شحال ما تجرحت هادي شحال يا اختي ما تجرحت. نوال حبي كنشوفك، نسيمة حبي كنشوفك، خاشي وجهك في التليفون كتفرجي فيا اختي. حسي مسي كاع ما صيفطتي اختي القليب لا والو، هذاك الشيء غير من تحت الباب. هرا وداو اجي نطلعو حميد القواد، وقيلا ها هو حميد. اجي حميد، اجي المرغد الذنب كنشطب بك انستغرام. اجي اجي نشوفو المقدم قال لك راه ولا زامل. نشوف نوال اختي ما بغيت نطلع معايا حتى شي بنت، سمحي لي بغيت نطلع معايا على الدراري اختي، على الدراري انا هما اللي غيطلعوا معايا. كايناش اختي البنات قهرتوني يا البنات. لا اختي انا باغي الدراري، توحشت اختي الزب العربية، توحشت اختي نشوف الراجل. نديرو قلوب في الجناب راه غيطيروا نقدروا من الانستغرام وغنبقى حماله. انا غير كنقول لكم راه عندي انستغرام ديال اسماعيل ماجي. المهم الا بنت لكم غبرت فيه ديروا اسماعيل ماجي. صبري اختي ما كاين حتى شي راجل كيحمر الترمه في هذا الانستغرام كامل، باقي ما بانليش شي راجل يا اختي كيحمر الخرزه. العام كامل وانا ساكنة في الانستغرام، شهادة السكنة خديتها على الانستغرام. نسيمة حبي الموت عليك فديتك الزين ديالي. العام كامل وانا كناشره ترمتي هنا في الانستغرام وتقولي راجل الناس لقيتها، تقولي كلشي كيقول لك هما رجال هكا ديال الشمكاره. ها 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 انستغرام دكس غير على الكليكه ديال دون صالح بوحدها، وعاد الكليكه اللي كتعرفهم بغيتها وكتعرفهم نسيمة وكتعرفهم ريتال وكتعرفهم هذاك الشيء اختي. هكا ديال الرجال اختي باقي ما صبرت معاهم حتى راجل. نكذب عليك اختي هادشي غير طبيعي. وتقولي لي هادو اما ما كيقيموش، اما ما كيقيموش، ما تقوليش ما كيخبطوش الزوامل. الناس راه كتحوي العيد ضحك كيفاش ما غيخبط الزامل. عباد الله راه كتقيل دي غير الصابونه وتجيب. نكتب عليكم الكذاب. الناس راه تاقبه دايرة صابونه وتساقبها قد الافرنك دايرها هي مرتها ومهنيين من مصاريف الزوامل ومصاريف العيالات. كي جاتكم هذه زوينة اختي. ما كاينش شي واحد اللي حمر ليا الخرزه. بغيتكم معاهم مصيبة في الانستغرام نعرفوا عليكم دعوه قضائية كاملين وحده بوحده واحد بواحد على هاد الشهه. تحياتي للناس ديال الجزائر. Hola Ismaila, ¿cómo estás? اهلا وسهلا ديال هضري معايا اختي بالعربية. الى cómo estás قلت لك اختي هضري معايا بالعربية ما تفهمش الاسبانيوليه. Ismaili, solo quería decirte que eres muy grande y vives libre y me encanta cómo eres. Est-ce que no me sale بالعربية حق الله ما كنتش. انا كنعجبك عند الزينات. عندك خوك قدي؟ عندك شي خوك قدي؟ عندي sí sí والله الا دوزيه لي الله يرحم الوالدين رانا واقفة عليه. Pero bombay guapísimo. صوفي دوزي اختي صيفط لي غتصبر غنتشهى بلا ما ناكل. كاين صيفط لي اختي غتصبر غنشوف الجمال الحقيقي. Natural, es un modelo de verdad, ¿eh? كنضحك معاك حبي، كنضحك معاك الزين ديالي. ما ديرش عليا اختك راه فقت مزموله. Pero no sé si le gustan los chicos o no, si ya cosa no sé. هضري غير بالعربية بغيتك غير مصيبة. سمعي الناس اللي عقليتها متفتحه قالت لك عندها خوها ولكن ما عرفتش واش كيبغي الدراري ولا ما كيبغيش الدراري. باش تعرفوا الناس اللي عايشه في اوروبا ما عندهاش عقل ناعسه بحماره. اذا الاختيار كيبقى لهذاك الشخص اللي عارف راسو شنو غادي يدير، هو اللي عارف راسو شنو كيبغي وشنو ما كيبغيش. كل واحد هي ما غتدخلوش في حياته وما غتقولوش شنو هو صح وشنو هو غلط. يا اختي، الله يعزنا، ربي صرفنا، الله يعز البنات الذكيات اللي كيعرفوا الاحترام، كيعرفوا يقدروا الانسان، واللي كيعرفوا يخليوا الاختيار للاخر، ما يدخلوش في الحرية ديال الاخر. ايه، كيف ما بغى يكون. ولكن اختي، حنا اصبحوا بعض الاشخاص مغربيين يتدخلوا في حياة الاخر، كبحال دون صلاح دابا كيتدخل، هو عايش في اوروبا وكيتدخل لك في الحرية ديالك، كيتدخل لك في الشخصية ديالك. Mis mejores amigos هما gay. Mis mejores amigos son gay, son mejores que las chicas. Son de confianza. اه، تلقاي الخير اختي في الباب، ما تلقايش في الدراري. تلقاي في الباب اختي، ما تلقايش في الدراري. Tengo un amigo aquí en Madrid, más de 10 años. Para mí no es un amigo. كتعيشي في مدريد؟ عاد كنت في مدريد اصاحبتي، كتعيشي في مدريد، راسك كتلقى الخمله يا اختي. هذا شنو اسمه الفلتر esto no te ha quedado bien, que viene que como mayor، فهمتي؟ وانا راه mayor اختي، راه عندي بنتين. No, eres muy joven todavía. صبر اختي، صبر، خليني ندير شي فلتر واحد اخر. Escucha. انا باش نبان pequeño. اسمعني، no إيه que nada، que قلت لك واسمعني يا اسمعني، قلت لك mis mejores، yo estoy casada con، tengo dos niños، mis mejores amigos son gays. خرجوا احسن من القحاب، حاشاك، اقسم بالله. وخرجوا لك اختي احسن من القحاب، راه في الزمره فيهم الخير على القحاب، قال لك القحاب فيما حضروا كيغدروا. اقسم بالله لا خرجوا لي احسن من واحد صاحبتي اللي 13 عام ديال العشرة، يا ال final. ولا واخا تعشري هادشي البنت، واخا تعشري حتى 40 عام، يجي واحد النهار تخورك فيه تخورك فيه. المهم الزين ديالي، شكرا بزاف بزاف، تحياتي لكم وتحياتي للناس ديال مدريد، ونبغيكم نموت عليك عمري. مرحبا بك والف مرحبا في اي وقت الزين ديالي، وتهلاي ليا في راسك. ربي يخليك الزين، cuídate mucho، تهلا في راسك بزاف. Gracias صاحبتي. Siempre escucha، اسمعي، siempre con mucho cuidado، vale؟ Claro. Así me encanta. شكرا حبي.